بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا السيد الرئيس، شكرا السيدات والسادة النواب المحترمين. لا شك أن هناك العديد من الأسئلة التي طرحت في موضوع حيوي، هذا الموضوع ديال الماء. وغير بغيت نأكد من البداية على أن الحكومة وفت بالتزاماتها وتوفي بالتزاماتها. السدود التي دخلت طور الإنجاز في هذا العمر ديال الحكومة فعلا هي السدود التالية: ولجة السلطان في الخميسات، الشريف الإدريسي في تطوان، دار خروفة في القصر الكبير، وق جديد في الحوز، ومشلفن في إفران. وسيدخل من هنا إلى نهاية هذه السنة سد تمقيت في الراشدية. يعني ستكون الأشغال فيه منتهية بإذن الله. السدود التي ستنتهي الأشغال فيها سنة 2020: سد خروف في العرائش، سد تودغا في تنغير، سد سيدي عبد الله بتارودانت، وسد قدوسة بالرشيدية. السدود التي تدخل هذه كلها السدود الكبرى سنة 2021 إن شاء الله ستنتهي فيها الأشغال. هي سد أمز في صفرو، سد لا اسمحوا لي، سد فوالا أمز في صفرو، سد تيداس أمز، سد تيداس في الخميسات، وسد أكز في زاكورا. هذه حتى 2021. بغيتوا 2023 حتى هما موجودين، 2024 موجودين. هذا بالنسبه للسدود. معنى ذلك هناك سدود يمكن شي سد يتدخل واحد شهرين بدلا من يكون في اخر 2019 يكون في بدايه 2020، هذا وارد، ولكن هذه التاخرات متحكم فيها بالنسبه لهذ السدود اللي هضرنا عليهم. اذا هناك تقريبا 3 سدود في السنه كبرى ستدخل من هنا ل 2024. من هنا ل 2024 ستكون المياه التي عبئت في هذه السدود إن شاء الله الطاقة الاستيعابية لهذه السدود اللي جات من 2017 حتى 2024 ستقترب من 4 المليار متر مكعب. 4 المليار متر مكعب. هذه بالنسبة للسدود الكبرى. بالنسبة للسدود الصغرى والمتوسطة والمنجزة من 2017 إلى 2019 هي 15 سد وتهم 12 إقليم، فيما هناك الإنجاز مستمر في 15 سدا آخر صغير ومتوسطا وتهم 11 إقليما. معنى ذلك هناك برنامج، وهذا البرنامج كتسير بطريقة عادية جدا ومقبولة يعني متحكم فيها. أريد أن أوقف أيضا عند البرنامج الاستعجالي. أنا كنستغرب الإخوان كيقول البرنامج الاستعجالي كل سنة كيدار، كتبدا عليه بدء كيبدا التشخيص ابتداء من شهر فبراير كتم مراسلات من قبل وزارة الداخلية لجميع العمال والولاة باش يعدوا خريطة استباقية لما ستكون عليه الأقاليم والدواوير، وكيتم الإحصاء ديالها. كيستمر داك الشيء، كيتم الإحصاء، كيتم التدقيق، عاد كيدار برنامج استعجالي وطني، كتدار ليه ميزانية استثنائية، هي ميزانية استثنائية كتصرف ليه، وكيبدأ العمل والإنجاز. فهذا في سنة 2019 كما قلت دار هذا البرنامج بنفس المنهجية اللي كتدار كل سنة، وتحددت الاحتياجات ديال العمالة والأقاليم. وطبيعة الحال هذا البرنامج كيهم كما قلنا تزويد 1,900,000 يعني تقريبا 2 مليون نسمة من المواطنين بالماء الصالح للشرب، وهما موزعين على 6343 دوار و737 جماعة تنتمي إلى 54 عمل أو إقليم. ورصد لهذا مقدار 173 مليار درهم استثنائي. بعد فاش دار الميزانية دار البرنامج كله، داك الشيء اللي خرج البرنامج أنا كرئيس حكومة وفرناه الإخوان في وزارة الداخلية باش يبدا البرنامج، وفعلا بدا البرنامج، وفيه عدد من البنود، وفي مقدمتها إما كراء الشاحنات الصهريجية أو تزويد بعض الجماعات بالشاحنات الشاحنات الصهريجية، مع العلم أنه طيلة السنوات الماضية كاين واحد التراكم ديال التجهيزات وديال الإمكانيات وديال التجربة على أرض الواقع، ولكن التشخيص خصو يدار سنوي، لأن ما قلت في البداية التحولات كتغير
تساقطات المطر كتغير زمانا ومكانا كل سنة، أحيانا قليلا وأحيانا كثيرا، بغض النظر على أنها كتنقص على المستوى الوطني في العد الإجمالي كتنقص سنويا، فهمتيني؟ ولكن أيضا تتغير من حيث التوزيع ديالها الزمني والتوزيع ديالها المكاني. بطبيعة الحال نتيجة وجود برنامج آخر هو البرنامج الأولوي للماء، هذاك البرنامج الأولوي غادي حتى 2023، وهو كيحاول يزود بالماء الصالح للشرب ويحل الإشكال بطرق أكثر عمقا. هاد الدواور اللي هما في هذه السنة 6343 كنقولوا كل سنة غادي نقصوا منهم واحد القسط منهم، غادي يتم التزويد بشبكات الماء الصالح للشرب، غادي يتم داك الشيء ثابت. بالتالي البرامج الاستعجالية في المستقبل غادي تهم بطريقة متدرجة، عدد الدواور اللي كتهم غادي ينقصوا سنويا. إذن هذا بالنسبة لهذا البرنامج، والأموال أعطيت والعمالة الأقاليم داروا البرامج وحاولوا ينفذوا داك الشيء على أرض الواقع. هذا ماشي كلام كما قالوا بعض الإخوة، حنا هذا الشيء قدرنا برنامج دار ليه تصبل لي أموال، وأنا السيد الوزير قدامي دابا عاد ناقشت معاه صرفت الأموال وبدات اسمه. وأنا ذاك النهار كان راجع ولقيت في بعض الأقاليم، بلا ما نهضر على الأقاليم كيفاش داروا واحد حفل ديال انطلاق البرنامج والتعبئه ديالو، شنو هي البرنامج في حيث التحقيق ديالو الزمني، شنو هو الدواور اللي كيعني، وجمعوا المجتمع المدني ورؤساء الجماعات الى اخره. داك الشيء راه كاين عمالات اللي فعلا او اقاليم اللي فعلا بداوا التنفيذ ديال البرنامج منذ شهر تقريبا. فلذلك هذا الشيء الا كاين شي اشكال ولا شي حاجه احنا مستعدين نشوفوا شي اشكال دقيق الا كاين في هذا المجال ديال التزويد بالماء الصالح للشرب. ولكن عموما طيب كاين واحد النقطه اللي طرحت من قبل بعض النواب البرلمانيين وهي معقوله، انه احيانا كتكون بعض البرامج بدلا سد مجعرة اللي ضرب به الاستاذ المثال وكان البرنامج هو تزويد مناطق معينه واسعه بالماء الصالح للشرب وتاخرت التزويد. انتم كتعرفوا بان هذا الشيء احيانا يتجاوز الامكانيات ديال الادارات لاسباب انه غير نزع الملكيه احيانا كتعقد وتتعقد لاسباب متعدده وكتاخر بعض البرامج بسبب هذا. راه كاين في المدن، كاين في البرامج ديال التعليم، كاين في البرامج ديال الصحه، كاين في البرامج ديال التجهيز، وكاين في هذا البرنامج ديال التزويد بالماء. احيانا كتكون كتدخل السلطات الاقليميه، كتدخل السلطات المركزيه، احيانا كتدخل القطاعات، كنحاولوا كيكون التفاوض والنقاش والحوار والى اخره. المهم الى ان تحل الامور. بعض المرات كيوقع التاخر، صحيح، ولكن ان شاء الله هذا التاخر راه كنعالجوه، ولكن هي حاله محدوده اللي فيها هذا التاخر، حاله محدوده. ظاهره توحد السدود صحيحه موجوده، ولكن ظاهره عالميه، والنسب ديال التوحد ديال السدود في المغرب هي عاديه بالمقارنه مع يتم في العالم ومع لي نورم مع المعايير، هي عاديه جدا. صحيح. علاش؟ لان كل سد كيتبنى على عمر معين، عمر كما ان للبشر عمر كذلك للسدود عمر معين، وهذا العمر كيمشي من 50 حتى ل 100 سنه. يمكن دار بعض الاجراءات التي استباقيه اللي كتحد من ظاهره التوحل، هذا صحيح. هذا احيانا كدار واحيانا كنلقاو بعض السدود ما دارتش بالطريقه اللي ضروريه لاسباب معقده، ولكن هناك جهود في هذا المجال، لكن هي ظاهره عاديه عالميه. المعايير في المغرب ديال توحد السدود هي معايير معقوله على حسب المعايير الدوليه، وهناك محاولات ايضا لازاله الاوحال، لكن انتم كتعرفوا هذه محاوله ازاله الاوحال هي مكلفه جدا. احيانا اللهم تبني سد اخر ولا تزول الاوحال، فهمتيني، كتطرح اشكالات متعدده. ولكن على كل حال كيفما كان احنا الظاهره عندنا متحكم فيها وطبيعي السدود العمر ديالها يمشي حتى تموت تلك السدود. ولكن راه عندنا السدود الحمد لله طال عمرها في المغرب بما اسمه كاين 60 سنه 50 سنه. طيب البرنامج ديال نقل المياه من حوض الى حوض، من حوض فيه فائض الى حوض فيه خصاص، هذا برنامج فعلا مهم وخصه، هو برنامج مستقبلي، وقد درت عدد من الدراسات التفصيليه
وبني مجمع مائي كبير. انطلقت الدراسة التسوية باش يتبنى واحد المجمع مائي كبير بسعة تقارب 1.5 مليار متر مكعب ببن منصور بإقليم شفشاون، وهذا سيشكل حيث المنتظر خزان كبير تنطلق منه القنوات في اتجاهات متعددة إلى كاين الفائض بطبيعة الحال. هذا الخزان الكبير بما كيكون الفائض، لأن الآن عندنا شحال عندنا 2 مليار ديال المتر مكعب اللي كتمشي للبحر على ما أظن، تقريبا هاد المياه اللي كتمشي للبحر، هاد الفكرة ديال النقل شنو هي؟ بدلا من نخليوها تمشي للبحر ننقلوها على أماكن أخرى، لأن السدود عندها بزاف ديال السدود هاد السنة ملئت بين 90 و 100%، بين 90 و 100%. هاد السدود واخا كتعاود تجي المياه من بعد خصها كنطلقوها باش تمشي للبحر. عندنا عدد من السدود فيها 100% الآن حسب المناطق. وهذا إذن هاد النقل ديال المياه الآن هناك عدد من الدراسات الأولية هذه غير باقين في مرحلة الدراسات لنقل المياه، وبطبيعة الحال هذا مشروع مكلف. عند النقل من مثلا من حوض سبوع إلى حوض أم الربوع هذا يكلف 15 مليار درهم. 15 مليار درهم يعني أنه مشروع كبير وليس صغير، والدراسات غادي تبين لنا فين غادي نوصلوا. بالنسبة لاستنزاف الفرشة المائية، صحيح أنا متفق على أن كاين مناطق استنزفت الفرشة المائية بكثير، لكن هذا مسار، هذا واحد إلا بغينا نقولوا نتيجة لمسار. ما يمكنش نوقف أنا داكشي اللي وقع في 1990 ولا 2005 ولا شي حاجة، صعيب ما يمكنش نوقفوا. هذا مسار مشى، خصنا نتحملوا دابا المسؤولية لتصحيح ما أمكن ولتدارك ما أمكن ولمعالجة استباقية في المستقبل. هذا الشيء اللي خصنا نديرو. وفعلا صدر القانون 36/15 لكي يأطر عملية حفر الآبار وترتيب الجزاءات على المخالفين، وصادق عليه البرلمان. وبعد ذلك بلورت عدد من الاتفاقيات أو برامج أيضا حول الفرشة المائية، وهي في مجملها مع مختلف المتدخلين مجملها هي اتفاقيات في طور المصادقة. بقي سؤال واحد وهو مرتبط بالمجلس الأعلى للماء والمناخ. هذا المجلس الأعلى للماء والمناخ صحيح صدر القانون به، وهو مجلس لم يجتمع منذ فترة طويلة، لكن هناك لجنة وزارية يرأسها رئيس الحكومة تجتمع، ونحن أخرنا الاجتماع ديالو حتى ينتهي إعداد المخطط الوطني للماء 2020-2050، لأنه هو اللي عنده الصلاحية للمصادقة عليه. ولذلك ما بقات قد ما فات، بقات بضعة شهور. بمجرد ما يكون موجود إن شاء الله سنحاول أن ندعو هذا المجلس الأعلى للماء والمناخ ليجتمع، وهي على كل حال مجلس مهم جدا. ولكن نظام الحكامة عموما نظام حكامة متكامل، فيه المجلس الأعلى للماء والمناخ، فيه اللجنة بين وزارية حول الماء، فيه مجالس الأحواض ومجالس الأقاليم، فيه مجلس الإدارة للحوض المائي، لأن كلها نظام حكامة تشاركي. هذه المقاربة التشاركية اللي كتضم مختلف المتدخلين في الماء، تحاولون أن يكون التدخل ديالهم منسجم ومندمج وغادي في الاتجاه للحفاظ على هذه المادة الغالية جدا والمهمة جدا. بطبيعة الحال أنا أريد أن أؤكد مرة أخرى أن الحكومة مندمجة بطريقة إيجابية في هذه المسألة. عقدنا عدد من الاجتماعات بفرق بلجان بخبراء واشتغلت فيها جميع القطاعات المتدخلة، وعندنا الحمد لله عندنا الآن واحد نظرة مستقبلية. وكما قال بعض السادة النواب منذ قليل، الحمد لله بلادنا راكمت تجربة مهمة في قضية الماء. أصبحت تجربة المغرب تجربة مشهود لها دوليا، إلى حد أن الآن جائزة الحسن الثاني للماء هي جائزة دولية معترف بها دوليا. وهناك تراكم مهم، واليوم التجربة ديالنا أيضا في توزيع الماء، في تعبئة المياه على مختلف المستويات أصبحنا نتشاركها مع عدد من الدول الصديقة والشقيقة، وخصوصا في إفريقيا، وأصبحت تجربة مقدرة. صحيح أن باقي عندنا
خصنا نخدموا أكثر صحيح، ولكن الحمد لله نحن في موضع متقدم بالمقارنة من عدد من الدول التي تعاني الندرة الحقيقية للماء، ومزيد من الدول كتدخل في هذا المجال ديال الندرة ديال المياه. ولذلك المغرب دار باستمرار واحد سياسة استباقية، وحنا عندنا اليوم هذا المخطط الوطني للماء 2020 2050 هو ايضا من استباقي، هو ايضا مخطط غادي يكون مخطط استباقي لكي يشوف استراتيجي وكيشوف المستقبل بعين الذي يعد الخبير الذي يعد فعلا لهذه الخطوات اللي كنحتاجوها في المستقبل. لكن ايضا درنا هذه البرامج الاستعجاليه لحل الاشكالات ديال الماء اليوم، والتي نحتاج فيها فعلا الى تزويد الساكنه في المناطق التي تعاني من ندره المياه وعندها مشاكل بالماء الصالح للشرب. شكرا جزيلا لجميع الساده النواب والسيدات النواب الذين تدخلوا وابدوا ملاحظاتهم في هذا الموضوع المهم جدا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.